العبرة في النهاية. هيا نستظل تحت تلك الشجرة لأحكي لكم عن أشهر محاكمة وقعت في عصرنا هذا، محاكمة وحش الطبيعة. في زمننا الآن من أحست عناصر الطبيعة بالأحزان وراحت تشكو حالها أنها تجد الحنان والأمان، أنها تجد الحنان والأمان، أنها تجد الحنان والأمان. وتجعل فيها من يفسد فيها. صدق الله العظيم. أفسدوا توازني، دمروني، فأحدثوا ثقبا في طبقة الأوزون، رفعوا درجة حرارتي، فأصابوني بالحمى الغازات المستعمة. حتى الأشجار التي كانت تخلصني من غازاتهم لم تعد قادرة على مجاراتهم.
هي نفتتح الجلسة بالنظر في الدعوة المقدمة من طرف مكونات الطبيعة ضد بني الوحوش. من يمثل هيئة الدفاع؟ سيدي القاضي، أنا البيئة، لقد كلفت نفسي بالدفاع عن كل ما هو جميل في هذه الطبيعة التي خربها هذا الوحش ولم يرحمها. استدع الشاهد الأول. الشاهد الأول. عرف نفسك. أنا الهواء. أتكون من مجموعة من الغازات المتوازنة فيما بينها، وبذلك أضمن لجميع الكائنات الحية هواء نقيا تستنشقه. لكن منذ الثورة الصناعية وبسبب استعمال النفط امتلأت بغازات سامة من قبيل الأكسيد والميثان والإشعاعات التي دمرتني وخربت توازني. سيدي القاضي، نطلب الاستماع إلى شهادة الشاهد الثاني. نادي على الشاهد الثاني. الشاهد الثاني. عرف نفسك. أنا الماء. الذي جعل الله منه كل شيء حي. كانت دورتي مرتبة ومتوازنة، وكنت أعرف حالاتي في كل فصل. أما الآن فقد أصبحت سلة للنفايات الصلبة والسائلة من معادن ومبيدات وتصرفات نفطية وأكياس بلاستيكية وحتى المياه العادلة التي يخلفها الوحش. وقتل العديد من الكائنات الحية، وأحدث خلل في التوازن الطبيعي، كما أن ارتفاع درجة الحرارة بسبب تلوث الهواء يؤدي إلى ذوبان الثلوج، مما يهدد بإغراق الدول المنخفضة تحت سطح البحر. سيدي القاضي، لقد ظهر جليا تورط هذا الوحش في تخريب الطبيعة، ومع ذلك أطالب بالاستماع إلى شهادة الشاهد الثالث. استدع الشاهد الثالث. الشاهد الثالث. عرف نفسك. أنا طائر النورة القطب
وأخفي الهواء من سمومي، لكن الوحش قطع الأشجار وحرق الغابات. أنا أعلم أن الوحش يحتاج إلى أخشابي، لكن ما أطلبه ألا يفرط بالقطع الجائر لي ولأخياتي، وأن يعوض الأشجار المقطوعة بأشجار جديدة. سيدي القاضي، من خلال الشهادات المختلفة يتضح أن الوحش قد سبب ضررا كبيرا للطبيعة. لذلك نطالب محكمتكم الموقرة بتطبيق أقصى العقوبات على هذا المجرم. اكشف عن هويتك أولا. ماذا تقول أيها الإنسان فيما سمعت؟ سيدي القاضي، أبدأ كلامي بتقديم اعتذاري لكل مكونات الطبيعة التي أفسدت بسببي، وما فعلته كان عن جهل لا عن قصد، وإن كان المرء لا يقدر بجهل، لكني أعدكم ببذل كل ما في وسعي لحماية مكونات الطبيعة والحفاظ عليها مهما كان. هل من إجابة هيئة الدفاع؟ لا سيدي القاضي. رفعت الجلسة للمداولة. يكفي المرء مبلغ أن يعترف بأخطائه، ومع ذلك فإن المحكمة تجرم الإنسان وتحكم عليه بالأحكام التالية. أولا، الحد من تلويث الطبيعة. ثانيا، غرس الأشجار وحماية الغابات وباقي الكائنات الحية. ثالثا، تنظيم حملات للتحسيس والتوعية لفائدة جميع بني البشر. رفعت الجلسة.